بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي عظم البلاء وبرح الخفاء وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء وضاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستغاث وإليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وغرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب. يا محمد يا غني يا غني يا محمد اكفياني فانكما كافيان وانصراني فانكما ناصرون. يا مولانا يا صاحب الزمان الغوث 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 أدركني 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 الصغر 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 العجل العجل العجل
يا أرحم الراحمين بحق محمد وآله